قلت له ازرق كذا. والله ما بيها عندنا واحد والله ما بيها. لا ما يزعل. لا والله زعل. ابو محمد نبي لنا قصيده على هذا الموقف طول عمرك. والله مطر انت الشاعر ما شاء الله. انا مسكين لا شاعر ولا. أنا في يوم الجمعه يمكن بدأ القصيده. طيب في تلاوه، في حديث، في قصه، في شيء؟ اول شيء نشكر الله اول واخر، ثم الاخ شبيب مطر وابنه مطر بن شبيب. نسال الله يبارك فيكم وفينا وفي جميع المسلمين. وحيث هذا يوم الجمعه نتلو آيتين من سورة الرعد. انت مطر بارك الله فيك. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله. ألا بذكر الله تطمئن القلوب. الذين آمنوا وعملوا الصالحات طوبى لهم وحسن مآب. وأنت يا مطر هديتي هدية وأنا بهديك هدية تقبل خلاص. بيض الله وجهك. لو أنت غلط أنت حلف حلف الله يذكر عليك. نشكر الله. هذه نجاحك. لكن ان شاء الله بعد ضب يا ابو محمد. نعم. الله يحفظنا. وهذه من نعمة الله مكثر الضبطان. هذا يدل. طيب في قصة يا ابو محمد او حديث يستفيد منه المشاهد على هذا الموقف او على الضب او على المخلوقات بصفة عامة؟ سمعت احد الاشرطة الشيخ سعيد المسعود يتكلم عن قصة عن الضب. ايوه. يقول كان في عهد الرسول صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم. عرض الرسول صلى الله عليه وسلم الاسلام على احد الاشخاص فرفض. فقال ذاك العناد لن اقول لا اله الا الله محمد رسول الله حتى يقول هذا الضب اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمد رسول الله. سبحان الله. فالضب قال اشهد ان لا اله الا الله وان محمدا، فاسلم هذا الشخص. اللهم صل وسلم على نبينا محمد. لنا ولكم العافيه في الدنيا والاخره. بيض الله وجهك، جزاك الله خير. ما شاء الله. والى اللقاء ان شاء الله.